بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت
إنه لا يفلح الظالمون ولما وغلقت الأبواب وقالت هيت
بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق لا اقرأ وربك علم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم الإنسان صدق الله